السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيان، هانيين، كلشي بخير. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم كما وعدتكم في الفيديو السابق، قلت لكم انا حاليا كنتواجد في المنطقة ديال ايت اورير وغادي نشارك معكم بزاف ديال الحوايج هنايا في هذه المنطقة هذه. اليوم غادي نجي ندير معكم واحد الجولة في وسط الواد. كما قلت لكم ديك المرة البنات، راه عندنا هنا واحد الواد كيتواجد بين الجبال. انا غادي نوريكم هنايا بعدا اول حاجة باش تشوفوا داك الماء اللي فيه، واحد الماء صافي وطبيعي ورائع. وهاد الواد البنات راه هابط بين الجبال، يعني ما نقول لكمش بالضبط، ما نعرفش بالضبط هاد الواد منين ماجي. شي كيقول لك من ورزازات، شي كيقول لك من زاكوره، كل واحد اش كيقول، ولكن حنا كنعرفوا من نهار عقلنا على راسنا كنلقاو هاد الواد هذا هابط مع الجبال. هانتوما انا غنوريكم، هذا هو الواد. هنايا كاين الواد، وهنايا غادي تشوفوا معايا دوك الجبال اللي قلت لكم عليهم déjà. ها هما هنا كاين جبل، كما كتشوفوا معايا البنات. انا هنا حيت جيت في وسط الواد لتحت، يعني غيبانوا لكم الجبال شي شوية حاضرين، ولكن الا طلعت مازال الفوق راه غيبانوا لكم الجبال كما كتشوفوا. ها هما عاوتاني في هذا الاتجاه، عاوتاني جبل واحد اخر. حنايا غادي نهضروا اليوم، غادي نكتشفوا غير هذا الواد، وغادي نوريكم واحد البلاصة البنات في هذا الواد رائعة جدا. دابا المهم انا قلت غير نوريكم هنايا الماء كيفاش كيبان وصافي وطبيعي، واحد الماء ما شاء الله وصافي. والله انا نقرب لكم كاميرا البنات باش تشوفوا هذا الماء كيفاش داير. وهذا الماء البنات راه كيتواجد هنايا في هذا الواد على طول العام، فكيكون في هكا في وقت ديال البرد، في الربيع، الصيف كذلك ضروري كيكون شوية ديال الماء. الا ما كانش الواد عامر على الاقل كتكون واحد البلاصة هنا فيها الماء وكيكون واحد الساقيه. المهم انا غنوريكم، غنديكم واحد المسافة شوية البنات، غادي تسمحوا لي غنديكم واحد المسافة معايا في هذا الواد باش تشوفوا راه زعما راه الماء ديالو رائع. وجا انا غنوريكم شي بلايص باش تشوفوا الشكل ديال الواد كيفاش جا، وهنا بلاصة هابط. غنقربكم هنايا، كما كتشوفوا البنات حنا غادي نقربوا شوية هنايا باش تشوفوا البلاصة اللي كيتواجد فيها الماء بزاف. وهنا ما كيكونش فيها الحجر، ما فيهش بزاف تاع الحجر هنايا. هنا البنات في وقت ديال الصيف ملي كيكون شوية الحال سخون كاينين الدراري كيجيو كيعوموا هنايا، كيبقاو يلعبوا في الواد، والعيالات بطبيعة الحال ديال هاد السكان ديال هاد المنطقة البنات هنايا فين كيجيو في وقت ديال ملي كيكون عندهم التصبين، كيبغيو يصبنوا شي مانطات ولا شي حاجة بحال هكا، حيت عندهم الماء في الديور شوية قليل، يعني عايشين غير بالبيار وداكشي. ملي كيكون هاد الماء تبارك الله موجود بحال هكا، الناس ديال هاد البلاصة كيجيو لهنايا، العيالات كيصبنوا الحوايج، الدراري الصغار كيجيو كيبقاو يلعبوا في الماء وكيعوموا. المهم كما كان الحال البنات، هاد الواد راه كاينين بزاف ديال الناس هنايا في المنطقة كيستافدوا منه بزاف تاع الحوايج وكيستغلوا، يعني راه ماشي غير الواد دايزو صافي. وشحال ديال البنات قبل ما يكون عندهم الناس ديال هاد المنطقة عندهم البيار وداكشي، حافرين بيار وهذا، كانوا هذا هو البلاصة اللي كيشربوا منها. صراحة انا براسي لعبت فيه التعييط وشربت منه التعييط فاش كنت صغيرة، ولكن هادشي كامل البنات ماشي هو الحاجة اللي بغيت نوريكم. انا غنوريكم واحد البلاصة هنايا واعرة بزاف، ولا شفتوها انا ما عرفت انا منين شفتها، حيت صراحة الله شحال هادي ما جيت، ولكن هاد العام بالضبط فاش جيت لقيتها صراحة انا عجبتني البلاصة وبزاف. المهم انا غنقربكم هنا شي شوية لواحد البلاصة فيها واحد شجار وفيها، المهم ماشي، المهم الشجر اللي كيكون دائما في الواد. وهذا غير دابا كما قلت لكم البنات، هاد الوقيته جينا في وقت البرد، ما غاديش تقدروا تلقاو شحال هادي كانوا كيكون فيه فليو، كيكون فيه هاد الجبال هادي حتى هما كانوا كيكون فيهم الزعتر، كتكون فيه بزاف، كيكون فيهم الزعتر في الجبال، الشيح، بزاف تاع الحوايج البنات اللي كيكونوا في الجبال راه كانوا كيكونوا عندنا هنايا. ولكن هاد الوقت هذا جينا في وقت البرد، باقي حتى حاجة ما كاينه. ولكن كما وعدتكم انا غنديكم واحد البلاصة وكنتمنى تعجبكم كما عجبتني انا، حيت بصح هذيك البلاصة رائعة جدا. هنايا البنات انا غادي نتمشى باش تشوفوا معايا هاد الحجر هذا علاش اللي كاين في هاد البلاصه، باش تشوفوا معايا هنا. انا غادي نقرب لكم الماء، حيت كما كتشوفوا راه كاين هنايا واحد البلايص، واحد الطليعات، انا ما نقدرش نبقى غادية في وسط الماء، ولكن نقدر نوريكم عن قرب. تشوفوا معايا هنايا، كتشوفوا الحجر اللي عندنا هنا في الواد. وهنايا البنات شحال هادي، انا نوريكم واحد البلاصة واش غتبان لكم ولا لا. كتشوفوا هنايا كاينه واحد بحال الدريجات هنايا، كانوا شحال هادي فاش كان الواد كيكون عامر بزاف كانوا الناس كيعبروا حتى لين بلاصة كيوصل الماء. هانتوما كتشوفوا راه حتى لهاديك البلاصة الفوقانيه، حتى لديك الدرجة الفوقانيه، شحال هادي راه كان هاد الواد كان كيكون عامر حتى لتماك. ولكن دابا شحال هادي باش نقص الماء وما بقاش الماء بزاف في المنطقة. فما شحال هادي البنات راه كان النص تاع داك الجبل راه كيوصل ليه الماء. ومن بعد فاش ما بقاش داك الواد كيوصل لديك البلاصة بزاف، ما بقاش كيعمر حتى لديك الحد، عاد باش ناضوا هاد الاشجار هنايا اللي غادي نوريكم دابا. انا غنقربكم باش تشوفوهم. صراحة البنات انا ما نقدرش نوقف الكاميرا في هذا المنظر ديال هذا الماء هذا، شفتوا كي كيكون، كي كيبان نقي وزوين، ومع دايز بين الحجر وداك الشيء كيبان رائع جدا. ها انتم البنات الاشجار اللي قلت لكم عليهم ناضوا من بعد ما بقاش الماء كيطلع لدوك الجبال، عاد باش ناضوا هاد الاشجار هادي، عاد باش ولاو الناس ديال المنطقة دابا كيقدروا يجيبوا البهايم ديالهم كيسرحوهم هنايا، كيحاولوا يستغلوا هاد البلاصة، ولاو زارعين فيها بزاف ديال الحوايج. انا غندور لكم كاميرا باش تشوفوا البلاصة اللي زارعينها. هانتوما كما كتشوفوا راه هنايا الناس ديال المنطقة حاطين في هاد البلاصة، وكاينه واحد البلاصة باش كيسقيو هاد البلاصة البنات، راه الناس ديال هنايا دايرين واحد الساقيه، انا غنقربكم ليها من بعد ما نوصل لهاديك البلاصة اللي وعدتكم غنوريها لكم، باش كيسقيو هاد الحرث اللي كيكون هنايا، باش كيزرعوا فيه كاع داكشي اللي كيحتاجو. المهم دابا البنات غتخليكم معايا باش نديكم لواحد البلاصة رائعة جدا هنايا وغتشوفوها وغادي تعجبكم بزاف. صراحة كما عجبتني انا منين شفتها بقيت كنقول ما شاء الله وصافي. المهم انا غنخليكم معايا. هانتوما البنات هذيك الساقيه اللي قلت لكم عليها كما كتشوفوا معايا راه فيها الماء ما شاء الله. المهم هاد الساعة راه ما عمرش بزاف، ولكن ملي كيكون الماء كاين بزاف هنايا، حيت ما عرفتش كيفاش فما كتبانش عامرة لواحد الدرجة. ولكن انا غنوريكم الصور ديالها، راه هنا كيبان عالي بزاف. المهم البنات انا كنظن ما غاديش تكونوا كتسمعوا الصوت مزيان، لان وصلت لديك البلاصة اللي قلت لكم عليها غنوريها لكم، وكنتمنى لذاك المنظر اللي يعجبكم. هانتوما شفتوا الصور ديال هاد الساقيه شحال عالي. هنايا راه كانوا خدموا عليها شي تقريبا واحد 3 سنين وما خدامين في هاد البلاصة هادي. ودابا البنات وصلنا للبلاصه اللي وعدتكم غنوريها لكم. هنايا البنات احسن منظر كاين هنايا في هاد الواد اللي قلت لكم عليه، انا غنوريه لكم. كنتمنى يكون الصوت ديالي كيتسمع، لان هنايا ما شاء الله راه كتسمعوا الصوت تاع الماء غالب على كل شيء. كما كتشوفوا معايا هاد البلاصه، راه الناس ديال المنطقة كيسميوه هذا هو الشلال اللي كيدوزو فيه. كما قلت لكم قبيله، راه الدراري هنا في الصيف، حتى هنا البنات، الدراري في الصيف كيجيو ليه كيعوموا فيه بزاف، حيت كيكون هاد الماء ديال الواد قليل شي شويه، وكيجيو الدراري كيعجبوهم هنا يلعبوا فيه، يتصوروا فيه، كيعوموا. المهم انا غنخلي لكم هذا المنظر هذا تشوفوه معايا، وكنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم. وهنايا البنات وصلت النهاية ديال الفيديو، كنقول لكم شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم وعلى المشاهدة ديالكم للفيديوهات اللي كنقدم، وكنشكركم بزاف وكنقول لكم مع السلامة ونخليكم مع هذا المنظر الجميل.